السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع تحيات أعضاء مكتب لا فوا جوست دو سي ان اف. إذا الفيديو تاع اليوم إن شاء الله راح نقدم لكم توضيح أكثر حول الفيديو السابق، أي يعني حول المادتين 30/3 والمادة 23/6، يعني الارتيكل 30-3 إلى الارتيكل 23-6، حيث لاحظنا بعض الناس ما فهموش مليح الحل اللي موجود في المادة 21-14 من القانون المدني، وكاين بعض تاني ما فهموش كي قلنا لهم باللي في الحالة هذه ما ينفعكش يعني دير ريكور ولا جوريديكسيونيل ولا دير محامي نتا تحكم محامي نتايا. دونك كذلك كاين ناس، بعض يعني الناس ابارامو شغل كذبونا يعني بصح، معليش نزيدو نعطي لهم يعني الأدلة، ونعطي لكم كذلك الأدلة حول ما قلناه في الفيديو السابق، وما راناش نهضروا يعني في الفراغ بصح. يعني نقول لهم تفضلوا انتم مما لا اعطيونا الحل على يعني المشكل المادة 30/3 والمادة 23/6. دونك ليس فقط النقد من اجل النقد، اعطونا البديل والحل. اذا فالمادتين 30/3 والمادة 23/6 يعني معروفتين للخاص والعام، يعني راكم تعرفوهم كامل ودرناه لكم في يعني في الفيديو السابق، فلا داعي يعني نعاودوا نشرحوها لكم يعني باش نربحوا شويه الوقت. فقط نعاود لكم يعني شرح المادة 21-14 يعني الارتيكل 21-14 du code civil. تابعوا معنا. Déclaration d'acquisition de la nationalité française. Section 6, راهي في la section 6. Des déclarations de nationalité souscrites par des personnes qui se sont vues opposer les dispositions des articles 23-6 ou 30-3 du code civil. Article 18 pour souscrire la déclaration prévue par l'article 21-14 du code civil. Donc نروحوا نقراو نص المادة 21-14 du code civil. Les personnes qui ont perdu la nationalité française en application de l'article 23-6 ou à qui a été opposé la fin de non-recevoir prévue par l'article 30-3 peuvent réclamer la nationalité française par déclaration souscrite conformément aux articles 26 et suivants. Kimlo. Elles doivent avoir soit conservé ou acquis avec la France des liens manifestes d'ordre culturel, professionnel, économique ou familial, soit effectivement accompli des services militaires dans une unité de l'armée française ou combattu dans les armées françaises ou alliées au temps de guerre. دونك نشرح لكم هذه يعني النقطة. دونك قال لك يعني الأشخاص الذين فقدوا يعني الجنسية الفرنسية بتطبيق المادة 23/6 والمادة 30/3 يستطيعون طلب الجنسية الفرنسية عن طريق ماذا؟ par une déclaration souscrite conformément aux articles 26 et suivants. بصح كاين هناك شروط هنا كما قال لك لازم تكونوا يعني احتفظتوا لعندكم علاقات سواء اقتصادية أو ثقافية أو عائلية أو مهنية يعني مع دولة فرنسا. وزدنا هنا يعني نقطة قال لك سوا effectivement accompli des services militaires dans une unité de l'armée française، يعني باش كنوضحوا برك يعني الزبائن والناس اللي راهم يتبعوا في الفيديو هذا اللي يشوفوا الفيديو هذا، هنا مقصد يعني ما قصدش يعني لي زونسيان كومباتون اللي يخدموا يعني في بريمير غير مونديال ولا دوزيام ولا لا غير دالجيري. دونك هنايا يقصد هذوك اللي يخدموا يعني السيرفيس ميليتير يعني من الاستقلال لهنا. دونك كما لا كما قلنا لكم، دونك هنايا في الحاله هذه لا عندك الرفض ب 30/3 ويعني بالماده 30/3 والماده 23/6 كي قلنا لكم ما ينفعكش يعني نيات جوريديكسيونال في الحاله هذه، ولا دير ريكور ولا تروح دير يعني تحكم انت محامي يهز لك القضيه ويتبع لك القضيه باش كيحل لك المشكل تاع 30/3. نكملوا معليش. Quand est-ce qu'on peut engager une déclaration d'acquisition de la nationalité française prévue par l'article 21-14 du code civil، يعني وقتاش نقدروا نروحوا نديروا يعني نونجاجيو لا بروسيدور هذه، يعني نروحوا نديروا لا ديكلاراسيون هذه داكيزيسيون. دونك النقطة الأولى اللي راح يعني ناخذوها بعين الاعتبار refus de délivrance d'un certificat de la nationalité française par filiation، يعني رفض طلبك للجنسية الفرنسية عن طريق النسب، وهذه نقطة هضرنا عليها يعني ماشي بار ريانديكاسيون، لا لازم تكون عن طريق النسب. النقطة الثانية
opposer la délivrance d'un certificat de nationalité française par la fin de non-recevoir prévu par l'article 30-3 et l'article 23-6 du Code civil. يعني رفض الجنسية الفرنسية بموجب تطبيق المادتين 30-3 والمادة 23-6 يعني في حالة ما عطوك الرفض يعني بالارتيكل 30-3 والارتيكل 23-6. النقطة الثالثة quand on n'a pas les éléments de la possession d'état de français يعني الدوموندور qui sont les suivants يعني إلا ما عندكش كما نقولوا عناصر المواطنة الفرنسية واللي هما carte d'identité française carte d'électeur passeport français inscription consulaire avant 2013 يعني قبل 1 جانفي 2013 يعني قبل يعني انتهاء فترة ال50 سنة المحتسبة. دونك هذه فيما يخص النقطة الثالثة. النقطة الرابعة quand le parent يعني المار ولا البير تاعك dont on tient par filiation la nationalité réside plus de 50 ans hors de France avant 2013 يعني في حالة أحد والديك الذي ستحمل منه الجنسية الفرنسية قد أقام خارج الأراضي الفرنسية لمدة تفوق 50 سنة. إذا كما قلناها ونعودها لكم باللي في الحالة هذه يعني في حالة الرفض تاع بالمادة 30-3 والمادة 23-6 أنا قلنا لكم ما ينفعكش ني دير محامي ولا ركور ولا دير الجوريديكسيونال يعني المساعدة القضائية. علاش؟ باسك يعني كي دير مساعدة قضائية يعطوك كان افوكا على كل حال ولا تحكم انت ان افوكا ديريكت تروح دير يعني ترفع القضية تاعك امام العدالة. هنايا واش يدير لك يعني لافوكا؟ اسكو يدير لك اون كارت ديدونتيتي فرونسيز ولا يدير لك ان باسبور فرونسي ولا يدير لك اون انسكريبسيون كونسولار ولا يدير لك اون كارت ديليكتور خارجه يعني ديليفريه افون 1 جانفي 2013 مستحيل امبوسيبل. دونك وين راح الحل هنايا كي دير جوريديكسيونال؟ واش من الحل يعطي لك لا جوريديكسيونال ولا ان افوكا ولا؟ على كل حال نكملوا الفيديو ان شاء الله ونعطيكم ادله على واش رانا نهضروا. دونك نكملوا دي بروسيدور انوتيل ابري لو ريفو يعني اجراءات غير صالحه خلال يعني حصولك على الرفض. واللي هي يعني على الرفض قلنا لكم ونعاودها لكم بالماده 30-3 و23-6 باش نكونوا واضحين معاكم. دونك هنا ما ينفعكش كما قلنا لك ني ريكور غراسيو او كونتونسيو ني اد جوريديكسيونال ني دو بروندر ان افوكا ني ان ويسي دو جوستيس. دونك الحل الوحيد هنايا هو تروح دير يعني لا سول سوليسيون contre les dispositions de l'article 30-3 et l'article 23-6 du Code civil, c'est d'engager une déclaration d'acquisition de la nationalité française prévue par l'article 21-14 du Code civil. يعني المادة هذه والقوانين هذو ماشي حنا اللي خدمناهم باش تقولوا لنا بالك راه كذب بالك راه يخروط برك ولا كل واحد كيفاش راه يقول. هذا قانون يعني هذه المواد ماشي حنا اللي خدمناهم ماشي البيرو تاع لا فوا جوستيسيان اللي خدموهم هادو قوانين تاع فرنسا ماشي حنا اللي خدمناهم. دونك نروحوا نعطيكم الادله باش يعني نوصلوا لكم يعني الميساج تاعنا. دونك نروحوا نشوفوا يعني الريفيو يعني المثال الاول نروح نديرك مباشره. المثال الاول تاع واحد السيد طلب الجنسيه الفرنسيه هنايا ورجعوا له لا ريبونس على يعني الطلب تاعو. تبعوا هنايا كي دار لا دوموند تاعو جات له لا ريبونس هذيك Monsieur, un certificat de nationalité française ne peut pas vous être délivré. يعني certificat de nationalité française تاعك ما نقدروش نعطوها لك ما تديهاش تسمى. En effet, vous revendiquez la nationalité française par filiation maternelle. راك طلبت الجنسية الفرنسية عن طريق النسب كما قلنا من جهة الأم. Vous-même résidez habituellement à l'étranger et votre mère. يعني أنت راك ديجا مقيم في الجزائر وكذلك نفس الشيء بالنسبة للأم تاعك. susceptible de vous avoir transmis la nationalité française اللي هي يعني اللي راهي تحطي لك الجنسية الفرنسية. fixé à l'étranger depuis plus d'un demi-siècle يعني أقامت في الجزائر لمدة أكثر من 50 سنة depuis l'accession à l'indépendance من تاريخ الاستقلال إلى اليوم وين طلب الجنسية تاعو. دونك ديجا الأم تاعو راهي أقامت خارج فرنسا يعني في الجزائر مقيمة في الجزائر لمدة أكثر من 50 سنة بعد الاستقلال. n'avait pas eu de possession d'état de français depuis la date
des effets de cet événement en matière de nationalité française. يعني ما عندها حتى عناصر يعني حيازة المواطنة الفرنسية. Vous êtes donc irrecevable, هذيك يعني la réponse. Donc vous êtes irrecevable à faire la preuve que vous avez par filiation la nationalité française en application بتطبيق المادة 30 en application de l'article 30-3 du code civil. Voilà, donc راكم شفتوا يعني الإجابة وقريناها وشرحناها لكم. نكملوا toujours في الإجابة تاعنا. Il vous est cependant loisible de souscrire si les conditions de recevabilité par ici réunies à l'autorité consulaire française compétente. La déclaration d'acquisition de la nationalité française en application de l'article 21-14 du Code civil. هاو الحل اللي عطاه. نورمالمون قالوا أنا تروح نورمالمون إلا عندك لي كونديسيون بيان سور اللي هدرناها لكم، يكون عندك علاقات، يكون يعني محتفظ بعلاقات سواء عائلية سواء اقتصادية سواء ثقافية مع فرنسا، يكون عندك الرفض بالمادة هذه 30-3، يكون عندك ان بارون بيان سور اللي يعطيك الجنسية فرنسية عن طريق النسب كما قلنا لكم. دونك قالوا لازم تروح دير une déclaration d'acquisition de la nationalité française en application de l'article 21-14. يعني هاوليك الدليل الأول على واش قلناه في الفيديو الأول. هنا ثاني قالوا si vous entendez contester la présente décision il vous appartient de fournir un recours. تقدر تروح دير ريكور. داكور. قالوا تقدر تروح دير ريكور هنايا. المينيستر لا جوستيس المسيو داكور راح دار الريكور تاعو، هو ما عندوش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا، كذلك ما عندوش الإقامة، دونك راح دار الركور. اتبعوا الركور ونشوفوا النتيجة. هاوليك لو ركور تاع السيد باري لو 22 جانفي 2020. هاوليك وقتاش جات له الإجابة كي دار الركور تاعو. هاوليك ركور غراسيو. Monsieur, vous avez bien voulu me saisir d'un recours gracieux contre le refus de délivrance d'un certificat de nationalité française que vous a opposé le directeur du service du greffe judiciaire du tribunal d'instance de Paris, premier arrondissement, service de la nationalité des Français nés et établis hors de France. يعني جيت هنايا قدمت يعني الركور تاعك بعد يعني الرفض اللي تلقيته من يعني التريبيونال دانستانس دو باري سيرفيس دو لا ناسيوناليتي دي فرونسي ني ايتابلي اور دو فرانس. وشوفوا الإجابة تاع يعني الإجابة اللي عطاوها له. الإجابة تاع garde des Sceaux. Je vous informe que je ne peux que confirmer ce refus pour les mêmes motifs. يعني قال له باللي ما عندي ما نقول لك يعني ما ندير لك غير نكونفيرمي لك لو ريفيو الرفض لنفس الأسباب. نعطي لك نفس الإجابة اللي داها في لا بروميير فوا هي نفس الإجابة اللي عطاوها له بعد ما دار الريكور نتاعو. علاش؟ Vous ne pouvez pas être admis، يعني ما تكونش مقبول، ما تقدرش تكون مقبول هنايا conformément aux dispositions de l'article 30-3 du code civil. يعني ما تكونش مقبول هنايا admis بسبب يعني المادة 30-3 du code civil. À faire la preuve que vous avez par filiation la nationalité française. En effet, vous résidez d'une manière habituelle en Algérie, راك مقيم في الجزائر، ou votre mère dont vous tenez par filiation la nationalité. كذلك الأم تاعك اللي راهي يعني تعطيك الجنسية هذه تأخذ منها الجنسية الفرنسية عن طريق النسب. Donc il demeurait fixé pendant plus d'un demi-siècle et n'avait pas de possession d'état de français. Donc أقامت لمدة أكثر من 50 سنة خارج الأراضي الفرنسية وما عندهاش ثاني عناصر أو حيازات المواطنة الفرنسية. Les éléments de possession d'état de français de votre mère étant trop récents pour faire droit à votre demande sur le fondement de l'article 30-3 du code civil. Donc هاوليك الإجابة، هاوليك الدليل كي قلنا لكم. مام تدير الركور تاعك كي يعطوا لك الريفيو بالارتيكل 30-3 تروح دير الركور تاعك تولي لك نفس الإجابة. نفس الشيء كذلك كي تروح دير الجوريديكسيونال يعني يعطوك محامي ولا تروح دير انت ديريكتمون محامي. دونك نروحوا فقط نعطيكم يعني نديركم يعني ملاحظة برك هنايا. دونك في المشكل المادة 30-3 هنا تقدروا ديروا لا دوموند داكيزيسيون دو لا ناسيوناليتي فرونسيز اون ابليكاسيون دو لارتيكل 21-14 دو كود سيفيل. بصح في حالة واحدة فقط. هنايا نديركم ملاحظة باش ما نغلطوكمش وما تغلطوناش. في حالة واحدة فقط اللي هي في حالة رفض طلبك بتطبيق المادتين 30-3 و 23-6. أما الحالة الرفض الأخرى
ما تقدروش ديروا هنايا لا ديكلاراسيون هذه. دونك نروحوا نعطيكم محاكمات كذلك على واحد السيده حكمت ان افوكا كما قلنا لكم بالنسبه لواحد السيده تحصلت على الرفض هي كذلك للجنسيه الفرنسيه عن طريق الماده 30/3 ودارت ان افوكا وفي الاخير خسرت القضيه بنفس الاسباب. عندك مشكل الماده 30/3 دونك الافوكا هذايا ما قدر يدير لها والو. علاش؟ ما عندهاش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا، ما عندهاش لي زيليمون اللي كنا نهضروا عليهم في لي فيديو السابقين وكذلك اللي عاودنا شرحناه لكم اليوم. دونك عطاو لها الرفض. لنتابع معا اطوار المحاكمه ونشوفوا. تابعوا مثلا معنا هنايا كور دابيل دو باري بول 1 شوبر 1 22 سبتمبر 2020. المحاكمه هذه صارت في 2020 يعني ماهيش قديمه ماهيش بعيده. فوالا نشوفوا ليسونسيال يعني محاكمه كبيره. نقراو شويه برك هكذايا نروحوا ليسونسيال الشيء اللي يهمنا حنايا. دونك هنايا تكست انتيغرال دونك كور دابيل دو باري. فوالا décision différée à la cour jugement de 20 décembre 2017 tribunal de grande instance. هذيك يعني الجوجمون الرفض تاعها اللي جاها 20 ديسمبر من التريبيونال دو غروند انستانس. مادام هذه يعني اللي رفعت القضيه هي مادام إيكغيك زد ما عطاوش الاسم المهم السيده ايبوز دو مسيو اكس ريبريزونتي بار يعني لافوكا اللي حكمته هو سي رشيد عبد الرزاق افوكا او بارو دو باري. يعني حكمت ان افوكا انسكري او بارو اللي هو سي رشيد عبد الرزاق هو اللي حكمها القضيه. دونك نتبعوا اطوال المحاكمه ونشوفوا على المشكل 30/3 على الماده 30/3. على كل حال تسمحونا ما نقدروش نقراوها كامل نخلوها لكم تقراوها انتم هنايا في لاباج تاعنا تبعوها بالعقل وتشوفوا. دونك نكملوا هنايا vu le jugement rendu le 20 décembre 2017 par le tribunal de grande instance de Paris qui a dit que Madame YZ, épouse de Monsieur X, ni la date de naissance, est recevable en son action dit qu'elle a perdu la nationalité française le 4 juillet 2012, ordonné la mention prévue par l'article 28 du Code civil et l'a condamné aux dépenses. يعني خسرت القضية خسرت يعني أنا جبت الرفض هنايا كي دارت لا بريمير دوموند تاعها عطاو لها الرفض. الموتيف سبب يعني le tribunal a déclaré irrecevable Madame YZ, épouse de Monsieur X, en son action tendant à voir jugé qu'elle est française en retenant que les conditions de l'article 33 du Code civil étaient réunies. يعني مكتملة. Madame YZ نكملوا هنايا épouse de Monsieur X critique le jugement يعني خرجت يعني contre le jugement هذا en soutenant en premier lieu que l'article 33 du Code civil ne saurait avoir aucune incidence sur la nationalité française des Français de droit commun. يعني راهي تقول لهم هنايا باللي يعني هذا الارتيكل هذا 30/3 نورمالمون ما يكونش عنده حتى اثر على طالبي الجنسيه الفرنسيه عن طريق الناس اللي راهم يعني عندهم الدروا كومان. نورمالمون ما يكونش عنده اثر. هذه يعني الحجه نتاعها. دونك لي ديسبوزيسيون spéciale relative aux conséquences sur la nationalité de l'indépendance de l'Algérie devant être appliquées et non les dispositions générales de l'article 30-3 du Code civil. Elle ajoute que même à considérer que l'article 30-3 du Code civil soit applicable. En l'espèce, sa mère Abi a conservé sa nationalité française toute sa vie et l'a transmise à ses enfants dès leur naissance qu'il y a lieu de rappeler l'arrêt de la Cour de cassation du 28 février 2018. تما الأم تاعها عندها جنسية فرنسية هي تقول نورمالمون ما يطبقوش عليها الارتيكل 33 نورمالمون ما يطبقوش عليها الارتيكل 33 هكذا برك. معليش نكملوا هنايا توجو مع المحاكمة. Donc la résidence en premier lieu contrairement à ce que prétend Madame YZ, épouse de Monsieur X, les dispositions de l'article 30-3 du Code civil sont applicables aux personnes natives ou ressortissants du territoire anciennement sous souveraineté française. Aucune distinction n'étant à faire selon les circonstances dans lesquelles le demandeur et ses ascendants se sont établis ou sont demeurés fixés à l'étranger et l'existence
de dispositions spécifiques en matière d'effet sur la nationalité française, de l'accession à l'indépendance d'anciens départements ou territoires d'outre-mer de la République, prévu au chapitre, je sais pas, chapitre 11 ou la 12, 5 à fois, chapitre 5, ne rend pas inapplicable aux intéressés les dispositions prévues à l'article 33 du Code civil inséré dans la section relative à la preuve de la nationalité devant les tribunaux au sein du titre 1er bis. Chapitre 6 du Code civil, inutile du contentieux de la nationalité. En deuxième lieu, voilà, la circonstance que Madame AB, mère de Madame YZ, épouse de Monsieur X, puisse disposer d'une possession d'État de française à compter du jugement rendu le 19 janvier 2014 à son égard. يعني الأم تاعها دات الجنسية الفرنسية في 9 janvier 2014 à son égard ayant des qualités françaises et donc indifférentes les éléments de possession d'État à prendre en considération devant être antérieurs au 4 juillet 2012. يعني حتى يماها كي دات الجنسية الفرنسية في 2014 ما يحسبوهمش دي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا خاطرش خلاص فاتوا عليها ال 50 سنة. دونك نكملو. En troisième lieu, l'introduction par Madame Abbé le 18 avril 2012 d'une action judiciaire tendant à voir juger qu'elle est française n'est pas un élément de possession d'État. Donc هذه دارت la demande قبل 50 سنة قالها ما سي با ان élément de possession d'État. يعني هذه السيدة راهي تعطي حجج يعني ضعيفة vraiment. Donc c'est donc par des motifs exacts et pertinents que la Cour adopte que le premier juge en retenu que les conditions cumulatives de l'article 30-3 du Code civil étaient remplies. يعني الشروط يعني باش كيطبقوا عليها المادة 30-3 راهي متوفرة ومكتملة اللي شرحناها لكم ديجا. قلنا لكم تروا دوموند تروا يعني كونديسيون يخصوا الدوموندور اللي هما يكون فرنسي عن طريق النسب وما تكونش عنده إقامة في فرنسا. والشرط الثالث بالنسبة للطالب توجور الجنسية اللي هو لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا إلا ما عندوش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا. قلنا لكم ثاني كاينين دو كونديسيون على الوالد اللي يعطي لك ولا يحول لك الجنسية هذه. دونك تكون عنده إقامة خارج فرنسا لمدة أكثر من 50 سنة وكذلك ما عندوش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا دو فرونسي. ومادام هذه ما عندهاش كامل هذا الصوالح دونك par ces motifs لهذه الأسباب infirme le jugement seulement en ce qu'il a déclaré Madame YZ, épouse de Monsieur X, est recevable en son action statuant à nouveau. Dit Madame YZ, épouse de Monsieur X, n'est pas admise à rapporter la preuve de sa nationalité française par filiation, confirme le jugement pour le surplus. Donc, عاود أعطوها الرفض. مام هكذاك دارت محامي، هي شدت محامي ورفعت القضية على المادة 33 و 23/6 وهكذاك عاود أعطوا لها الرفض. سي بور سلا قلنا لكم باللي دير أجيريديكسيونيل في الحالة هذه ولا دير الركور ولا تروح تحكم محامي. انا حبيت نفهم حاجه واش تحط له في لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا. هيا دير تاع الجيريديكسيونيل هذه يعطوا لك ان افوكا وما عندكش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا. قول لي واش يصنع لك لافوكا هذا اوطون كيفريها لافوكا ديريكتمون. يعني المشكل هذا يفريه لافوكا ولا بلا جيريديكسيونيل. قول لي انت يا درا كيفاش يصنع لك لا كارت ديدونتيتي فرونسيز. قول لي انت يعني جاوبني كيفاش يعني يدير لك اون كارت ديدونتيتي فرونسيز ولا ان باسبور فرونسي. مستحيل ما يقدرش يدير لك ان باسبور فرونسي. دونك تبقى توجور ما عندكش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا. ولا ما على باليش بالك كاينين الناس يقول لك كاينين عفايس ولا انا ما شفتش يعني عفسه تجيب الجنسيه الفرنسيه بالعفسه ولا بلي سونتيمون. ما تجيبهاش ني بلي سونتيمون ني بالعفسه. ما كان لا عفسه لا لي سونتيمون. كاين قانون. ما عندكش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا وما عندكش يعني ضربوك يعني عطاوك الرفض ب 30/3 23/6 رحت ديريكتمون دير دوموند داكيزيسيون دو لا ناسيوناليتي فرونسيز en application de l'article 21-14 du Code civil. هذا هو يعني الحل اللي عندك. دونك
هنا كما قلنا لكم في المحاكمة هذه السيدة هذه عطتهم حجة عاطفية كما نلاحظوا، راهي تقول باللي زعما اللي راهم كامل في الدار كومان وما ما يطبقوش عليهم المادة 30 3، وقالت لهم ثاني باللي الأم تاعها تحصلت على الجنسية الفرنسية في 2014. ميس هادو الصوالح كامل جابت الرفض. دونك هنايا نعاودوها ونكروها لكم باللي في المادة 30 3 والمادة 23 6 دونك ما تقدرش تفريها ني بلا جوريديكسيونال، ني تروح تحكم ان افوكا ولا دير ركور، يعني تجيك نفس الاجابه الاولى، غير ما تستناش، غير ما تخسرش الوقت تاعك والسوارد تاعك. اذا كما قلنا لكم هنا لاحظنا باللي السيده هذه مام هكذا دارت محامي تلقت نفس الرفض اللي جاها من التريبيونال دانستانس في 2017 كما قلنا لكم، على خاطر ما عندهاش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا. دونك وحتى يماها دات الجنسيه الفرنسيه في 2014 ما سمح لهاش باش تثبت باللي راهي فرنسيه عن طريق النسب. اذا هنايا ما نهربوش من الواقع، لازم نقبلوا الحقيقه. كما قلنا لكم سابقا في هذه الحاله عندنا حل وحيد واوحد اللي هو دوموند داكيزيسيون دو لا ناسيوناليتي فرونسيز، يعني نعاود ونكرر باش ناكد اون ابليكاسيون دو لارتيكل 21-14. وهذه العمليه طبعا يعني باش ديروا لا ديكلاراسيون هذه هنايا لازم تطلب عدة شروط، لازم يعني نراعوها. علاش ماشي نروحوا يعني عندنا حل واحد، يعني عندنا فرصة واحدة نروحوا نديروها هكذا بيبري برك، نروحوا مزروبين نحط لا ديكلاراسيون تاعي وندير لهم اون دوموند هكذا ونرميها. لا لا، لازم نراعوا الشروط هذيك اللي هضرناها لكم في الفيديو. لازم تشوفوا يعني الوثائق اللي تعترف بهم يعني فرنسا يعني كما نقولوا سيديليان فاميليال ولا كولتورال ولا بروفيسيونال ولا ايكونوميك. وهذه العمليه تطلب تدقيق، يعني ما لازمش تروحوا تزربوا فيها وتخسروها تاني. على هذا كامل نعاود نقول لكم دونك هنا في الحاله هذه دير ركور ولا محامي ولا اجوريديكسيونال، غير راكم تضيعوا في الوقت والمال. دونك تقدروا تاكدوا تاني بزيارتكم لموقع دوكترين. روحوا لموقع دوكترين .fr، تشوفوا بزاف محاكمات على لارتيكل 33 باش كنعطوا لكم المصدر باش ما تقولوش يهضروا برك. روحوا دوكترين .fr، شوفوا المحاكمات تسماك الناس اللي يحكموا يعني ديزافوكا في فرنسا على جال المشكل 30 3 و 23 6. شوفوا اشحال يعني من الاجابات تاع رفض اللي كاينين، فوالا باش تشوفوا اشحال كاينين من الرفض، باش ما يجيش واحد يقول لك الحل تاعك هو المحامي. ما بالمحامي القضيه هذه ما تفريهاش. دونك دونك هكذا تفهموا واش رانا نحكيو لكم. كما كذلك سنضع في صفحتنا الرسميه بعض الاجوبه يعني في الايام القادمه ان شاء الله على اللي داروا كور على المشكل تاع الماده 30 3 واللي داروا اد جوريديكسيونال ولا حكموا يعني دي زافوكا. نزيدو نحطوا لكم ادله باش كنقنعوكم باللي في الحاله هذه دونك سي با لابيل دير ركور ولا جوريديكسيونال. ما قلناش اد جوريديكسيونال ما ينفعش، ينفع في حاجه واحده اخرى، في رفض واحد اخر، ماشي في الماده 30 3 والماده 23 6. كما نشير ايضا لنقطه اخرى بالنسبه يعني للكتاب العموميين، يعني تاكد باللي هذا اجراء قانوني، يعني ماشي احنا اللي خدمناه ولا صنعناه، تقدروا تتعاملوا به مع الزبائن تاعكم من اجل تسويه مشكل الماده 30 3 والماده 23 6. ونزيدوا نعطي لكم ملاحظه كذلك، يعني شفنا اجوبه من عند يعني كاينين ناس يتصلوا بنا يعطيونا الرفض تاعهم على لارتيكل 47، يقولوا بلي عندك دي زيكستري دو نيسونس سافا با ماهمش مخدومين مليح. دونك في تحت كامل يدير له ملاحظه جوبسيرف، يلاحظ باللي ما عندكش يعني لي زيليمون، ما عندكش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا ولا تاع الوالد تاعك اللي يعطيك الجنسيه الفرنسيه. Donc, j'observe que vous ne justifiez pas des éléments de la possession d'État de vous-même ou là de vos parents. هنايا هذه النقطة لازم ناخذوها بعين الاعتبار. علاش كاينين الناس قال لك لا عطى لي بال 47 برك، لا ما نبخلوش كذلك الملاحظة اللي مكتوبة تحت على لا بوسيسيون ديتا. كما سنوضح لكم عن قريب إن شاء الله الفرق بين المادة 21 14 والمادة 21 يعني 21-14-1، لأن هناك بعض الناس وقيل ما يفرقوش بيناتهم، يعني بين الارتيكل 21-14 والمادة 21-14-1.
إلى ذلك الحين نقول لكم يعني رعاكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.